ان شاء الله تكونوا بخير وبصحه جيده. بلا ما نطول عليكم، حبيت نعطيكم اليوم واحد الوصفه، وصفه فعاله جدا في السعال للكبار والصغار وخاصه للاطفال الصغار. على بالكم رانا في وقت السعاله، راهي دايره حاله في دراري صغار، وانا وليدي بنت اختي راهم بالسعاله، تعرفوا الليل ما همش يرقدوه. مالاني حندير لهم واحد الوصفه، وهذه الوصفه فعاله بين الليل ونهار. ان شاء الله يا ربي يكونوا ملاح. ما انا قلت والله ما نبخل عليها، ما نبخل بها مشتركيني الاعزاء. بلا ما نطول عليكم، الوصفه هي انكم تجيبوا حبه توم هكذاك بلا ما تحلوها، فوروها. واذا ما حبيتوش تفوروها تجيبوها ديروها في كسرونه فيها شويه ماء. هذيك حبه الثوم تخليوها تغلي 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 حتى تشوفوا الماء كامل نشف، الماء كامل نشف باش تنحيو هذيك حبه الثوم. واللي حبت تفورها نورمال كي تصيبها فارت، تعرفوا بلي كي الثوم تحسوه طابها كافر نحيوه. كيما انايا اليوم راني فورتها باسكو انا ماذا بيا من الاحسن تفوروه، باسكو كي تفوروه ما تروحش الفعاليه ديالو، ماشي كيما تغليوه. انا ماذا بيا تفوروه. وكاين اللي تقول لك بزاف تعجز على تقول لك حبه برك نفورها تروح تغليها كيما قلت لكم. مي انايا راني فورتو، شوفوا كيفاش ولا يولي هكذايا. تجيبوه مغرف وتواسيوه تمرسوه. هاي ليك الثوم هذايا راهو صغير بزاف، عفوا راهو صغير بزاف. رانا بعد ما هرسناه شوفوا كيفاش يولي. هاوليك نديرو عليه 2 مغارف سكر كلاصي، سكر كلاص. هاوليك نديرو 2 ولا مغروف، انا ما درتش بزاف. هايليك نخلطو بيان، نخلطو يولي لنا ان كريم هكذايا. ونزيدو عليه مغرف صغيره زيت الزيتون. على بالكم زيت الزيتون والفوائد ديالها بلا ما نقول لكم، غير شويه هكذا. ونخلطو مليح مليح مليح. هايليك شوفوا كيفاش تولي، ما درتش بزاف، انا حبيت غير نوري لكم. وهذه كديروا كميه كبيره ديروها في بواطه تاع الزجاج، لازم بواطه تاع الزجاج باسكو النيلون ولا البلاستيك يتفسد. بصح ديروها في بواط تاع الزجاج، وديروها في الفريجيدير ولا في مكان بارد، ما ديروهاش في مكان سخون باسكو تفسد. هكذايا وديروها. وكيفاش الاكل ديالها تعطيو لولادكم مغرف قد هكاك يكونوا رايحين يرقدوا. صدقوني والله غير جد فعاله، باسكو فيها الثوم، والثوم على بالكم باللي انتيبيوتيك، فيها زيت الزيتون بلا ما نحكي لكم على زيت الزيتون، وسكر كلاصي. على بالكم الفعاليه ديالو بالثوم كانوا بكري مالينا يديروها لنا زيت الزيتون وسكر كلاصي للسعله. احنا ضفنا الثوم باسكو انتيبيوتيك. وثاني باش تعرفوا الا كان وليدكم يسعل ولا بنتكم تسعل من البرد، تاني تعطيو لهم هذه الوصفه اللي قلت لكم عليها، مغرف هكذا صغيره في الليل. وتزيدوا تجيبوا حبه ثوم صغيره ديروها في زيت الزيتون، هذيك من الثوم اللي فورناه تخليو حبه، تخليوها كوتي صغيره بصح، تغطسوها في زيت الزيتون وديروها للبيبي سيبو، ديروها لولادكم سيبو. علاش نديروها؟ باسكو تخرج لنا الهواء اللي يكون في جسم الانسان، وكي ياكل الطفل هذه الوصفه اللي عطيتها لكم، هذه الوصفه ثاني كي يخرج له الهواء. ان شاء الله ان شاء الله نكون فدتكم بهذه الوصفه. يعطيكم الصحه المشتركين الاعزاء، واللي شاف الفيديو ديالي وماهوش مشترك يابوني. وكاش حاجه ولا كاش استفسار ولا في التعليقات تلقاو ان شاء الله الجواب. يعطيكم الصحه وسلام.